الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور أوسطها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى شيخنا وسيدنا محمد إدريس حفظكم الله تعالى وأكرمكم في الدارين. حدثكم جدكم المكرم والشيخ المفتي شاذدا عن الشيخ عبد الحق المدرمي عن الشيخ أحمد بن عبد الله السكندربوري عن الشيخ محمد يعقوب الصديق النانوتمي عن الشيخ مملوك علي النانوتمي عن الشيخ شرف الدين الدهلوي عن الشيخ شاولي الله الدهلوي. وحدثكم المفتي الأعظم الباكستان الشيخ محمد فريد الزروبمي عن الشيخ نصير الدين القرغشتمي عن الشيخ حسين علي الفنجابي عن الشيخ رشيد أحمد الجنجوي. وحدثكم مؤسس الجامعة الحقانية عبد الحق الكورمي قال حدثنا الشيخ شيخ العرب والعجم حسين أحمد المدني عن فصيلة الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين عن شيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتمي والشيخ العلامة فقيه العصر رشيد أحمد الجنجوي وهما يرويانه عن العارف بالله شيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة شيخ محمد إسحاق الدهلوي عن محدث الكبير شيخ عبد العزيز الدهلوي عن العارف بالله مركز الأسانيد شيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ سراج الدين الحسين المبارك الحنبلي الزبيري عن نابغة العصر عبد الأول بن عيسى بن شعيب الهرمي عن الشيخ عبد الرحمن بن مجفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن مردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بفلوسهم وعلومهم آمين. باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم قولهم توزن. وقال مجاهد القسط والعدل في الرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشهاب قال حدثنا محمد بن خزيد عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.